زينة، مرة أميرة، ماما ماما ربي خليها لي. بس نقول لك ماما شكرا بزاف، وانا كنبغيك وسمح لي الا عملت لك شي حاجه. هذا بلا الوالدين راه ما يسوى والو اخي، بالرجوله ماشي الوالدين شي حاجه ما كتعوضش الصراحه. هذا الله اخي مناسبه عيد الام كنقدم واحد الهديه للام ديالي، كنقول الله يحفظها ولا يطولها في العمر ديالها. بمناسبه عيد الام الصراحه انا من عندي كل يوم هو يوم للام، راه ربتني طيله ايام السنه ودمرت عليا انا وخو انا وخواتي، خمسه فينا في الدار، وشحال كتبقى تعطات الوقت لكل واحد فينا باش تكبرنا وتربينا. بمناسبه عيد الام كنبغي نشكر الام ديالي وربي يخليها لي، والله يطول لها في عمرها والله يشافيها.